الحمد لله الذي شرفنا بخير البشر. أحمده على أن جعلنا من أمة سيد البشر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يمحى بها ذنبنا الصغير والأكبر. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صاحب المعجزات التي بطول الزمان ذكرها ينشر. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم المحشر. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله، وافعلوا ما أوجبكم الله واتركوا ما نهاكم الله. أطيعوا الله ورسوله واسلكوا سبل السداد، وعليكم بالمداومة على تلاوة القرآن وعلى الأذكار والأوراد، فإن ذكر الله دواء من كل داء ومنق من الفساد. وأكثروا من الصلاة على نبيكم في كل يوم، فإن صلاتكم تعرض عليه كما شهد بها الخبر. واسألوا الله النجاة من الفزع الأكبر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدر وأخر، واتقوا الله حق تقواه لعلكم ترحمون. يوم يقول الإنسان أين المفر؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: واختلط حبي بقلب عبد لله حرم الله جسده على النار. جعل الله وإياكم الفائز الآمنين، وأدخلنا وإياكم في عباده الصالحين. إن أحسن قصص المؤمنين كلام رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وعصمنا وإياكم برحمته من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الكريم المعبود، وأشهد أن لا إله إلا الله رحيم المحمود، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وشرف مولود. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله ما سبح ملك في سجود. أيها الناس،
اتقوا الله حق تقاته وبادروا إلى أداء مفترضاته واعلموا أن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وأيها بالمؤمنين من بريته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على رسولك سيدنا محمد الذي سبح في يده الحصى ونبع من بين أصابعه الماء اللهم ارض عن أشرف الخلفاء الراشدين وأفضل الأمراء المرشدين وهو الإمام الشفيق أمير المؤمنين أبو بكر الصديق رضي الله عنه اللهم ارض عن الإمام المعظم في الأصحاب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه اللهم ارض عن سيد الأختان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه اللهم ارض عن مظهر العجائب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه اللهم ارض عن عمي نبيك حمزة والعباس وعن بقية أصحاب رسولك أجمعين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات طيب ثراه واجعل الجنة مأواهم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم لا تشف خلقنا بالنار ولا تجعلنا من حطب النار فإنها بئس الدار وبئس المثوى وبئس القرار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم ربنا آتنا خير الدنيا وخير الآخرة واصرف عنا شر الدنيا وشر الآخرة ربنا رب ارحم محمد يا رب صل عليه وسلم
സുഖമില്ലാത്ത ഒരാൾ നിൽക്കണ എന്തെങ്കിലും സഹായിക്കണം. സുഖമില്ലാത്ത ഒരാൾ മുന്നേറ്റം കുറച്ച് ഓട്ട് മാറ്റിയിരിക്കാൻ എല്ലാ ഓട്ടങ്ങളും എനിക്ക് പഠിക്കുന്നത്. ആട്ടോ ഓടിക്കുക. സുഖമില്ലാത്ത ഒരാൾ നിൽക്കണ എന്തെങ്കിലും സഹായിക്കണം. ఎవరు కోట ఉండవు పైసా